السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم الأخوة والأخوات الكرام متابعي قناة الباوربوينت الإسلامية. سنتعرف في درس هذا اليوم على أفضل موقع للحصول على المؤثرات الصوتية عالية الجودة والمناسبة لجميع التصاميم من ألعاب ومسابقات مونتاج فيديو وغير ذلك، وموقع zabsplat.com. طبعا هذا الموقع يحتوي على الآلاف من المؤثرات الصوتية عالية الجودة وفئات رئيسية وفرعية متعددة. هذه طبعا الشاشة أو الصفحة الرئيسية كما نشاهد هنا في الأسفل نجد آخر ما تم تحميله من ملفات صوتية جديدة على الموقع. لكن في البداية وقبل أن نقوم بتحميل يجب أن نقوم بالتسجيل حتى نتمكن من تحميل هذه المؤثرات. وطبعا التحميل خطواته بسيطة جدا. نذهب إلى ريجستر، ثم نقوم هنا بإدخال أولا اليوزر نيم اسم المستخدم. نستطيع أن نضع أي اسم، مثلا سأكتب SFX 3 على سبيل المثال. البريد الإلكتروني 3 SFX 999 على سبيل المثال @gmail.com. وهنا سأضع كلمة السر، تتكون طبعا من حروف وأرقام ورموز. طيب في حال إذا أردنا أن نحصل على آخر أخبار الموقع نستطيع أن نضغط هنا. الآن هذا المهم أن نضغط على علامة الروبوت، ثم نحدد الصور المطلوبة، ثم أضغط على موافقة على شروط وأحكام الموقع، ثم أضغط ريجستر. بهذه الطريقة نقوم بالتسجيل في هذا الموقع. خطوات سهلة وبسيطة جدا. الآن إذا أردنا أن نشارك في المجتمع الخاص في زابسبلات، أنا طبعا سأضع نو ثانكس، لا أريد هذا المشاركة في هذا المنتدى الخاص بهم. والآن كما نشاهد هنا هذه هي الأصوات أو المؤثرات الصوتية المجانية. كما نشاهد مقسمة إلى فئات أساسية وفرعية. لأن هنا فئات الحيوانات أساسية، وندرج تحت أصوات مثلا كما نشاهد التماسيح، الخفافيش، الدببة، الطيور إلى آخره. يشاهدون بالأسفل أيضا الرعب، الخيال، الطعام والشراب. لكن أريد أن أركز على شيء مهم جدا، وهو يعني صعب جدا نجده على المواقع المجانية، وهو Game Sounds. صراحة هذه المجموعة من المؤثرات الصوتية نادرا جدا نجدها على المواقع المجانية. الآن لاحظوا نستمع إلى بعض من هذه المؤثرات. يوجد الآلاف كما يشاهد هنا 2913 مؤثر صوتي خاص فقط في قسم الألعاب. الآن للتحميل طبعا، بما أن هذه أو يعني اشتراكنا مجاني، هو فقط نستطيع التحميل عن طريق الMP3 و3 ملفات كل 10 دقائق فقط. الآن إذا أردنا مثلا نقوم بتحميل هذا الملف نضغط على MP3 ننتقل، ثم هنا داونلود MP3. الآن تم التحميل. نذهب إلى مكان التحميل ونستمع للملف. بهذه الطريقة نقوم بالتحميل من هذا الموقع. الآن أيضا نريد أن نشاهد هنا، لاحظوا Free SFX Bags، هي عبارة عن مجموعات متكاملة، كل مجموعة تحتوي على ما يقارب 15 أو 20 ملف. نستطيع تحميلها مرة واحدة بصيغة ملف مضغوط. كما نشاهد هنا يوجد العشرات من هذه المؤثرات الصوتية، ما بين رعب وصوت خطوات وكرتون. نشاهد هنا وايت بورد، بلاك بورد، والكثير من هذه المجموعات. أضغط هنا لاحظوا ريترو جيم، هي أصوات الألعاب القديمة. الآن لاحظوا هذه المجموعة تحتوي على 49 ملف. الآن لنستمع جميع هذه الملفات نستطيع أن نضغط هنا لسماعها مرة واحدة. لا اسمع هذه الملفات.
أنا عند تحميل هذه الملفات نضغط على MP3 لاحظوا، ثم داونلود باك، ننتظر قليلا ليتم التحميل. لاحظوا ملف صيغة ملف مضغوط. انتهى التحميل، نضغط هنا. الآن سأقوم بفك الضغط عن هذا الملف Extract here. الآن نشاهد هذا الملف هنا. هذه جميع الملفات الصوتية الخاصة بهذه المجموعة. كما نشاهد يوجد عديد من المؤثرات الصوتية المميزة. وأيضا يوجد هنا جولد ساوندز، هي خاصة بالحسابات المدفوعة. بالمناسبة الحسابات المدفوعة هي عبارة عن يعني تقريبا تبرع أكثر منه اشتراك. يعني كما نلاحظ هنا الاشتراك الشهري 4 باوند فقط، وهو معادل $5. $5 تستطيع أن تقوم بتحميل الآلاف من هذه المؤثرات الصوتية، أو سنوي مقارنة $39. وإلى هنا نأتي لنهاية هذا الدرس. أرجو كذلك من عندي استفسار اضعوا في التعليقات أسفل الفيديو. نلتقي قريبا إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.